put on the track so you know it's fast. Yeah. Let me roll up this blunt real quick. Official. Everything I do is official. Shout out A-Rock. It's your girl with a... Salut my supporters! أنا جيت لكم عاوتاني اليوم غادي نوريكم لي روب سواري. جي دي روب سواري هنايا في الراك. عندي هادي فيها prints بحال cheetah print. It looks like it has cheetah print هنايا بالسيلفر والجولد. وكاينه هاد الكحيحله عاوتاني هنايا. هاد الكحيحله كتلبس بحال هكا، كتلبس هكا وفيها هنايا هذاك اللوراني شويه مفتوح. شنو كنقولوا ليه، مفتوح ولا عريان؟ It's a dress with sequin by the way. ايوا كاينه عاوتاني هاد لا ميني جوب والجاكيطه معاها. فيها سنيسله من اللور، كنحلها كنخليها انا كنلبسها بحال هكا. دابا نوريكم كيفاش كنلبس انا الكساوي. ايوا لالا. وهادي عاوتاني فيها سترايبس طويله ومفتوحه من القدام، من هنا ومن هنا. دابا تشوفوا بحال كيم كارداشيان. وهادي فيها سايا. ما تقوليش سايا. كيم كارداشيان انت احسن منا. هادي فيها لا جوب. هادي فيها لا جوب وفيها لو توب لا فيست اللي كتمشي معاها بالابيض وبالكحل لو بلون و لو نوار. وعندي عاوتاني هادي فيها the little crystals here, rhinestones in the side and the front and the back, and the zipper in the back as well with the stripes. هادي كنقولوا ليها هنايا في الميريكان دينم. وكاينه عاوتاني هادي فيلفيت. ملي غنلبسها غتشوفوها. هادي هي لا سوربريز ديال كاع هاد الحوايج اللي هنايا. اوكي غادي نحطها وغادي تشوفوها من بعد منين شريتها وتشوفوا كيفاش كتجي. يلا I will be back. هاهي لا روب دوري، ها اللوراني ديالها. هادي تقدري تلبسيها بوغ ان ديني مع راجلك ولا لا فامي. انا كنلبسها ملي كيكون عندي شي ايفنت ولا فينيو. سا ديبون، فهمتي؟ تلوحي عليها شي مونطو ولا اي حاجه اللي تجي مع هذا فيها الفر، فهمتي؟ شي مونطو ديال الفر ولا جاكيطه ديال الجلد تجي زويونه. هادي لا روب gold and silver, long sleeve, short from the back, fall season. نقولوا لي هادي كي جاتني البنات. انا بعدا هادي عزيزه عليا هاد لا روب، جادور هاد لا روب. كنت شريتها في لانيفرسير ديالي صافي 2 ولا 3 ans بحال هكاك. هادي انا كنلبسها مع دي شوسور بيان سور، دي ساندال افيك دي تالون. اما يكون فيه هو كله جولد وفيه سيلفر،
ولا شي حاجه فيها العقيق، فهمتي؟ دابا نوريكم ابخي شو كوليكسيون ديالي باش تشوفوا الصبابط اللي يمكن ليا نلبس مع هادي ولا اي لبسه من هادو، فهمتي؟ يلا قولوا لي البنات كيسكو فو بونسي هاد الدريس اللي لابسه دابا. جاري. كاينه عاوتاني هادي، هادي البنات التحتاني ديالها فيه تثوب، واحد التثوب رطب وكيتسمى ساتين. It's really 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 popular هنايا. كيكون حتى في التكاشط، الا كتعرفوا كاينين شي تكاشط فيهم تثوب من الداخل بحال هذاك، بحال التكاشط اللي عندنا في المغرب. مهم هادي لا ميم شوز، تقدر تمشي بوغ ان ديني ولا lunch, you know, or anything. Like I would wear this for a weekend if I'm going out on a weekend, like a date, you know. نوراني دايره كيما قلت لكم. ايوا صافي دابا غادي نمشي غادي نلبس لانواغ باش تشوفوا كيفاش كاينه هاد لانواغ. هاد لانواغ عزيزه عليا بزاف وكتبان واعره البنات، بحال هادي تلبسوها ملي تكونوا غاديين خارجين نتعشاو ولا معروضين شي بلاصه لانيفرسير ولا اي حاجه، فهمتي؟ ديال العراضه. هادي تصلاح لداك الخرجات مهمين، فهمتي؟ حيت كتبان واعره. قولوا لي الا عجباتكم في لو كومونتير. also انا غادي ندير واحد ماشي اليوم ولكن قريب جديد، قريب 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 غادي ان شاء الله also قريب جديد غادي ندير واحد لاباج في بوش مارك وغنحط هاد الكساوي كلهم نبيعهم، وانتوما تقدروا تكونتاكتوني في الانستغرام ديالي فابي بالايس، غادي نحطها بلو باش تشوفوها. تما غادي نبدا نبيع هاد لي غوب اللي كنوريكم دابا، باسكو وانس غادي نصور بهم هادو عندي قدام، وكما قلت لكم من بعد غادي نعطيكم ستوري كيفاش تودروا ليا تصاور الفيديوهات وداكشي ديالي. المهم ما عليناش، من بعد غنهضروا على هذا الموضوع. خليني دابا نمشي نقيس الكسوه الاخرى باش تشوفوا كاع الكساوي اي ابخي نهضروا في هذا لو سوجي، واخا؟ يلا هذه اون اوتر روب دو سواري بيان سور، فيها الفيلفيت وفيها داك الصقلي، حجر ديال الصقلي، هذا اللور ديالها، فيها واحد تقطيعه من هنا ومن هنا، دو بارتي. ايوا قولوا لي كي جاتني البنات هذه. هانتوما راه درت لكم لي بيجو هنايا باش تشوفوا شنو تلبسوا معاها. هذه تقدري تلبسي معاها شي طوان كطوال ذهبيين، انا لبست معاها هادو فيرساتشي، اكشلي هادو جيفنشي، لبست معاها ماي جيفنشي ايرينغز، مايكل كورس واتش وشي سنيسله بحال هكا، فهمتي؟ تجي واعره تطقيها تصنعيها. ها هو لا غوب الاخرى الفيلفيت، فيها هاد السميطه هادي كتسديها هاد العيبه اللي دايرين هنايا عليها ديامونت، وهذا دايرينو بحال هذاك الشيء اللي كيكون في لي سوتيان غورج هنايا، داك الحديده باش تهزيكم هاد لابارتي. انا نورمالمون كندير واحد التيب، هي اللي كندير باش يجمع ليا هاد الشيء،
مي بور لانستون ما لقيتهاش، ما عرفتش فين حطيتها في البيت. وهذا الكم درت ليه كندير ليه البغاسلي هنايا، غنوريه لكم الا كتشوفوه. شفتي باش كيجي باين بحال الكم، مي هو سي ان بغاسلي. المهم هو اللون راني داير بحال هكا، فهمتي؟ الا بغيتي تاخدي تصويره ولا شي حاجه. هذا نورمالمون انا كنلبسو فاش كنخرج مع صحاباتي، ولا الا عندي شي ميتينغ. سا ديبون فين كنلبس هاد لا روب. مي جادور هاد لا روب، عزيزه عليا بزاف، وهذه هي لا سوربريز البنات. انا عارفاكم غادي تعجبكم. انا غادي نخلي لكم لينك بيلو باش الى عجباتكم وبغيتو تشريوها غادي تلقاو هذاك الويب سايت. هذا يمكن شريتها من كات ووك. كات ووك كونيكشنز. كات ووك كونيكشن جات في الاسترالي، هي منين شريت هاد لا روب. وبيان سور هاد لا روب خصك تلبسها مع شي صنداله، فهمتي، فيها طالون ودي بتي ديامون. نورمالمون هادوك الصنادل اللي سيترو كلير، وفيها واحد السميطه قليله تما. هادي لا ديرنيير روب. ايوا قولوا لي كيفاش جاتني البنات. هادي كنت لبستها في الكلوب ديال لا بلاج. فيها راينستونز ان ذا سايدز كما قلت لكم في الاول. لبسها مع هاد الايرينغز كما كتشوفوا. بيان سور ما غنكونش لابسه هاد الشعر، ما غنكون مصوبه شعري مزيان، دايره الماكياج ولابسه دي شوسور، فهمتي. دابا تشوفوا داكشي. انا راه غير دابا كنوريكم الحوايج باش تشوفوا اللي عجباتكم، باسكو later on غادي ندير واحد الكوليكسيون في البوش مارك ديالي، وغادي نبيع كاع هاد لي روب اللي عندي. دونك نتوما قولوا لي شكون اللي عجباتكم، وفي لي كومونتير كتبوا لي عافاكم شنو بغيتو ندير لكم لي فيديو اللي جايين. وانايا راه كنشكركم بزاف اللي خديتوا وقتكم وتفرجتوا فيا في هاد لا فيديو. يلا à toutes les filles, à la prochaine.